السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع 3D بارز زي ما احنا شايفين. بصوا شكل الزهرة بتاعتنا قد ايه جميل ومميز وسهل وبسيط لعمل مفرش للسفرة، لعمل كوشنز، لعمل شال مستطيل، لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. نقدر نستخدمه عدة استخدامات. المربع قد ايه جميل ومميز وبنستخدم فيه مجموعة من الألوان، وكمان إن شاء الله يكون سهل وبسيط عليكم. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا النهاردة هي المربع اللي احنا شايفينه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بيتكون من لون 2 3 4 الوان. اللون يعني بصوا 1 2 من الالوان، 3 اللي هو اللون الاصفر بيكون من الالوان الثابته، تقدري تغيري فيهم انت زي ما انت عاوزه، لكن هيكونوا موجودين معاكي في المربعات او اغلب المربعات اللي بتبتدي تشتغلي. طيب يا رندا، اللون اللي ممكن اغيره هو لون الزهرة اللي في الداخل. طيب هل ممكن ان انا اغير من الالوان كلها؟ ممكن تغيري من الالوان كلها على شرط ان السطر الاخير بس هو اللي يكون معاكي لون موحد ما بين كل الوحدات. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل بخيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. وزي ما قلنا مع بعض احنا بنشتغل بمجموعة ألوان. تقدري تشتغليه بلون واحد لكن مش هيديكي طبعا شكل مميز. هو بيكون جميل زي ما احنا شايفين بمجموعة من الألوان. هسيب مسافة بسيطة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية ببتدي أكون 4 سلسلة. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسحب الخيط وأخرج منها 1 2 3 4. بسيب آخر 3 سلاسل وأروح لأول سلسلة في الحلقة الخلفية، بدخل أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. خيط البداية بجيبه في ظهر السلاسل، هبتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، وداخل الدائرة اللي احنا كوناها ببتدي أكون 8 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ طبعا السلسلة اللي ارتفعتها ارتفاع غرزة الحشو. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج، معايا على الإبرة حلقتين، بسحب الخيط وأخرج منها. كمان مرة غرزة الحشو أو الغرزة الساقطة ده اسمها أو ده اسمها. بيكون عندك على الإبرة حلقة، بدون ما تلف الخيط على الإبرة بتدخلي مباشرة تسحبي الخيط وتخرجي، معاكي حلقتين تسحبي وتخرجي منهم كده. 2 3 4 5 6 7 8. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي أقص الخيط، بدخل أقفل بغرزة منزلقة، وبعد كده بسحب الخيط عندي بالشكل ده من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هبتدي اجيب اللون التاني اللي هو اللون التركواز او الازرق او اي لون انت حابة تشتغلي بيه. على فكرة مش شرط الالوان اللي انا بشتغل بيها هي اللي تشتغل بيها، لا. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده، وهبتدي هاجي من فوق اي غرزة وليكن الغرزة اللي احنا قفلنا عندها. هجيب اقفل بس عقدة بداية الحلقة دي، اسحبها من الداخل وبالشكل ده كأني اشتغلت غرزة منزلقة. هجيب الخيط ده والخيط ده معايا في الخلف وابتدي اشتغل عليهم بحيث ان انا اخفيهم معايا وانا بشتغل. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي ارتفع. لا عفوا، احنا مش بنضيف اللون الازرق الاول، احنا بنضيف اللون البينك الاول. عفوا وبعتذر. نفس الخطوة هي بس ايه مع اختلاف ان انا اضيف اللون البينك، لون الزهرة نفسها. 4 سلسلة من نفس المكان. بسم الله كده. 1 2 3 4. خيوطك كلها ببرمها كده واخليها في الخلف. في نفس المكان اللي انا واقفه فيه هبتدي اشتغل غرزه كلاستر مكونه من 3 عمود ب2 لفه. طيب ازاي بشتغل العمود ب2 لفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف 1 2، بمعنى انك تلف الخيط على الابره مرتين، اصبح معايا 3 حلقات. هدخل نفس فراغي هو اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. عفوا، هسحب الخيط واخرج من حلقتين. اخر حلقة هخليها مع الحلقة الاساسية. ارجع تاني في نفس الفراغ، بلف الخيط 1 2 عفوا، وبدخل نفس فراغي هو اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين،
اسحب واخرج من حلقتين مرتين، بسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة تالت عمود، بلف الخيط مرتين وفي نفس الفراغ بدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين، بقى معايا كده الحلقة الاخيرة هخليها معايا على الابرة. اصبح معايا الحلقة الاساسية وثلاث حلقات، هسحب الخيط واخرج من الاربع حلقات مع بعض وارجع ارتفع 4 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4. بعد ما ارتفعت 4 سلسلة انا طبعا اشتغلت شغلي كله في الغرزة الاولى، هروح للغرزة رقم 2، بدخل اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. برجع تاني بكرر يا بنات اني ببتدي ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وفي نفس الفراغ هو ببتدي اكون كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة، 1 والحلقة بتاعته معايا على الابرة لفتين، بدخل نفس فراغي اسحب الخيط واخرج، بسحب من حلقتين بسحب من حلقتين كده، ده عمود رقم 2، لفتين على الابرة وبدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي معايا اخر حلقة موجودة على الابرة لغاية ما يبقى معايا على الابرة 4 حلقات، الحلقة الاساسية وثلاث حلقات ال3 عمود ب2 لفة اللي انا اشتغلتهم لغاية نصهم. هسحب الخيط واخرج من الاربعة، 1 2 3 4، 4 سلسلة، 1 2 3 4. المرة دي مش هشتغل في الفراغ ده، لا هروح للفراغ اللي بعده، وطبعا خيوط اللي انا بخفيها معايا في الخلف، اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي بغرزة منزلق سليب ستيتش، وابتدي اكرر 4 سلسلة، 1 2 3 4، وفي نفس الفراغ بكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة، وارجع اسحب من الاربع حلقات اللي بتبقوا معايا على الابرة اللي هي الحلقة الاساسية والثلاث اعمدة اللي اشتغلناهم لغاية نصهم، وبعد كده بسحب الخيط واخرج منهم كلهم واشتغل 4 سلسلة واروح للغرزة اللي بعدها واقفل بغرزة منزلق وارجع ارتفع 4 سلسلة وابتدي اكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل للمكان اللي انا ابتديت منه. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين في نهاية الزهرة بتاعتي ممكن على فكرة الزهرة دي كزهرة مستقلة تستخدميها لبندانة، تزيين بندانة او بلوفر او بلوزة او شنطة او حزام او اي حاجة انت حباها، تكون جميلة جدا. هبتدي في المكان هو اللي ابتديت منه اقفل بغرزة منزلقة بعد ما ارتفعت 4 سلسلة، وهبتدي اجيب بقى اللون التالت اللي احنا طبعا اتلخبطت وضفته في البداية. هسيب منه كام؟ هسيب منه 10 سنتي. ليه يا رندا سبتي 10 سنتي؟ عشان اقدر الضم الخيط ده في النهاية في ابرة التنظيف واقدر اشتغل 10 15 سنتي عشان ابتدي اعرف اشتغل فيه بعد كده. وفي الخلف طبعا بنبتدي نقص الخيط وبنضف الخيوط بتاعتي كلها في الخلف، حتى الخيط البين كده بردك بسيب منه 10 15 سنتي واقصه وابتدي انضف الخيوط من الخلف. في نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد سناده توصلني لارتفاع الغرزه اللي انا هشتغلها وهي غرزه العمود بلفه. طبعا ارتفاع غرزه العمود بلفه بيكون 3 سلسله، لكن انا بعتبر السلسلتين دول لا شيء، يعني مش بعتبرهم معايا من العدد، مجرد سناده بس توصلني للارتفاع اللي انا عاوزه اشتغل عليه او بارتفاع قريب منه. هبتدي في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفه. زي بشتغل العمود بلفه بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بدخل فراغ هو هسحب الخيط وهخرج، معايا على الإبرة 3 حلقات، 1 2 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم تاني. بكرر معايا على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. كده اشتغلت عمودين في مكان غرزة المنزلق. هبتدي ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة، وهبتدي اروح للمكان اشتغل 2 عمود بلفة تاني في المكان اللي فوق غرزة المنزلقة. هنلاقي الفراغ بتاعي اهو، هبتدي ادخل كده 1 2 وهكذا 3 سلسلة، وبشتغل هنا 2 عمود بلفة 3 سلسلة فوق الوردة و2 عمود بلفة فوق المنزلقة. نكمل 1 2 3 والف الخيط على الابرة مرة واحدة، وهروح فوق مكان غرزة المنزلقة وادخل اشغل 2 عمود، 1 2 في نفس الفراغ. طيب الزهرة بتاعتي طبعا هي بتكون اهي بارزة للخارج
زي ما احنا شايفين انا ما بشتغلش عليها، انا بشتغل في الفراغ اللي فوق المنزلقة. 1 2 3 الف الخيط على الابرة، المكان اللي هو عندي فوق المنزلقة بدخل واشتغل 2 عمود بلفة. 1 2 وبكمل لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. 3 سلسلة فوق الزهرة وبسيبها واروح فوق المنزلقة اشتغل 2 عمود بلفة لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين في اخر فراغ اشتغلته، اشتغلت 3 سلسلة وهروح لاول عمود اشتغلت فيه اهو. السلسلتين ملناش علاقة بيهم. اول عمود فوق حرف الفي بدخل تحت الضلعين وبقفل بغرزة منزلقة. همشي لغاية العمود اللي جاي كمان بمنزلقة سليب ستيتش وابتدي اضيف اللون الجديد. زي ما احنا شايفين الزهرة بتاعتنا زهرة بارزة بالشكل ده. تقدري تستخدمي اللون الزيتي، اللون الفستق اللي هو بيكون اخضر فاتح شوية. تقدري تستخدمي اللون الفسفوري الاخضر اللي هو بيكون لونه فسفوري شوية او الليموني زي ما انت حابة. هبتدي اقفل عقدة بداية واسحب اللون الجديد من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، وبسحب الخيوط بتاعتي كده للخلف واروح للسلاسل وابتدي اشتغل غرزة منزلقة. هسيب الخيوط عندي في الخلف. طبعا الخيط الجديد انا بس سبته منه مسافة بسيطة، لا انتوا سيبوا 10-15 سنتي يا بنات. تمام. وهبتدي ارتفع 1 2 سلسلة فوق الفراغ الاول. هبتدي اشتغل 3 عمود بلفة. 1 عفوا يا بنات بس الكاميرا فصلت. نكمل 2 3 سلسلة مسافة وارجع تاني كمان في نفس الفراغ. 1 2 هجيب الخيط الاخضر لورا وارجع اجيبه للامام واشتغل عمود رقم 3. ان انا جبت الخيط مره كده ومره كده وانا بشتغل ببتدي ان انا طبعا اثبته طالما ان انا سبت مسافه بس البسيطه من الخيط. دي طريقه. والطريقه التانية زي ما قلنا في البدايه ان احنا بنسيب 10-15 سنتي وبابره التنظيف بنضفه في الخلف. طيب هسيب بقى الخيط التركواز خلاص مش محتاجاه. سلسلتين 1 2 واروح فوق السلاسل الثلاثه اللي جايه اعمل غرزه حشو. سلسلتين 1 2 هلف الخيط على الإبرة بسيب الأعمدة وفوق السلاسل التلاتة كون تاني 3 عمود. 1 2 3 سلسلة مسافة في النص الزاوية وكمان 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 وبكرر سلسلتين 1 2 الفراغ اللي جاي من تحت ال3 سلاسل بعمل غرزة حشو. سلسلتين واروح للفراغ اللي جاي اكون 3 عمود سلسلة 3 عمود وهكذا. سلسلتين حشو سلسلتين 3 عمود سلسلة 3 عمود وهكذا حتى نكون الاربع زوايا زي ما احنا شايفين. وبين الاربع زوايا بيكون عندي 4 فراغات بيكون في كل فراغ منهم غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت حشو سلسلتين هبتدي في اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلق. بسيب مسافة من الخيط اللي في الخيط واخرج من الحلقة اللي عند الإبرة واسيب مسافة. بعد كده ابتدي اقص الخيط وبإبرة التنظيف بنضف كل الخيوط دي. طيب طريقتنا لتشبيك الوحدات دي طريقة سهلة جدا وبسيطة. في بنات كتير جدا بتميل ان هي لانها تشغل الوحدات كاملة وبعد كده تشبكها بالخيط والإبرة. تمام مفيش اي مشكلة. وفي كمان طريقة غرزة المنزلقة وشرحناها مع بعض في فيديو مستقل وشبكنا بيها اكتر من مرة في اكتر من فيديو. لو تحبوا تراجعوا طبعا فيديوهات التشبيك في اكتر من 10 او 12 فيديو للتشبيك على القناة. اتمنى طبعا يكونوا سهلين عليكم وينولوا اعجابكم. بيكونوا طبعا فيهم الشرح بالتفصيل اللي هو تفصيل ممل طبعا لكل طريقة من طرق التشبيك في الكروشيه. طيب هنشتغل الوحدة بتاعتنا المرة دي ممكن زي ما قلنا مع بعض بالخيط والإبرة. ممكن تشتغليها بغرزة المنزلقة ممكن تشتغليها بغرزة الحشو زي ما هنشرحها مع بعض دلوقتي. ابتدي اجيب الخيط بتاعي الجديد بلفه حلقة على الهوا واقفله عقدة بداية. هجيب الوحدتين. لما بشبك يا بنات بغرزة الحشو بشبك على وش الشغل، يعني هنا وش الشغل وهنا وش الشغل. هاجي هنا من تحت السلسلة اهي السلسلة اللي في المنتصف في الزاوية هنا وهنا. ممكن كمان ماخدش بصوا يعني عندي في الغرزة ضلعين، ضلع امامي الفرونت لوب وعندي الضلع الخلفي الباك لوب. هبتدي اشتغل على الضلع الخلفي الباك لوب من المربع اللي قصادي والفرونت لوب من المربع اللي وراه.
ايوه دي فعلا السلسلة اهي. ادخل اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين دول وابتدي اشغل معايا حلقتين، هشغل غرزة حشو تاني. برجع اكرر، هنبتدي بقى نشتغل على الغرز، سواء غرزة او سلسلة ببتدي اشتغل عليها بنفس الطريقة. انا عندي الغرزة او السلسلة فيها حلقتين امامية وخلفية، دي الحلقة الامامية مش هشتغل فيها، هروح للباك لوب الحلقة الخلفية من المربع اللي قصادي، والمربع اللي وراه ببتدي اخد الحلقة اللي قصادي على طول اللي هي تعتبر الامامية دلوقتي، يعني خلفي مع امامي. هدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين، معايا حلقتين على الابرة، بسحب الخيط واخرج منهم وهكذا. اللي بعده ادخل تحت الضلعين الخلفي والامامي، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. سيبي الحلقة لما روحي للخلفية، وهنا هنروح للامامية على طول لان انا هي اللي ملاصقة للضلع ده. ادخل تحتهم اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. هنا وصلنا للسلسلتين نفس الشيء، هي حلقة خلفية مع حلقة امامية من اللي وراه، واسحب الخيط واسحب الخيط واخرج من حلقتين وهكذا. السلسلة اللي بعدها اهي. طبعا شغل السلاسل بيكون صعب شوية على البنات المبتدئات، بس احنا نحاول برضك نكون دقيقين في شغلنا شوية. غرزة الحشو، حلقة خلفية مع حلقة امامية وبشبك بغرزة حشو وهكذا. بصوا الطريقة سهلة وبسيطة ما فيهاش اي حاجة خالص. نشبك منزلقة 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 عفوا حشو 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 على حلقة خلفية وحلقة امامية من المربع اللي خلفي. اول عمود اهو، حلقة خلفية مع حلقة امامية وبسحب بغرزة حشو او منزلقة، خلفي مع امامي حشو اهو كده. وصلت للسلسلة اللي في المنتصف بردك اهي، حلقة خلفية مع حلقة امامية وغرزة حشو، وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. اصبح كده انا شبكت اهو، شايفين شبكت المربعين طريقة بارزة لطيفة. استخدمت لون من الالوان الموجودة عندي داخل المربعات، او تستخدمي لون مختلف يكون بس يسمح طبعا انك تستخدميه مع مجموعة الالوان اللي تشتغليها. الحلقة اللي انا كنت سايباها هي الامامية، والحلقة الخلفية اهي في الجهة التانية زي ما احنا شايفين، وده بيكون ظهر الشغل. طبعا شكل التشبيك اهو زي ما احنا شايفينه. لو هتشبكي بغرزة المنزلقة بنشبك من ظهر الشغل مش من وش الشغل، بشبك في وش الشغل بغرزة الحشو لاني انا محتاجة ان الشكل البارز بتاع غرزة الحشو ده هو اللي يكون بارز معايا لبره كده زي ما احنا شايفين. وبكده بكون وصلت لنهاية فكرتي النهاردة او نهاية الفيديو النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.